السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل وسلم على رسول الله عليه أزكى الصلاة والسلام، وسلموا عليه تسليما كثيرا. جيتكم اليوم بفيديو خفيف ظريف، ان شاء الله يعجبكم وينال رضاكم. ان شاء الله رايحة نحضر معاكم وصفة زيادة للتركيز للولاد والحفظ ان شاء الله، ومفيدة جدا للجسم وللعقل ان شاء الله. لوليداتنا ان شاء الله رايحين مقبلين على شهادات وعلى امتحانات، عندهم شهادة ال cinquième، BEM وال bac ان شاء الله. ربي يفرحهم ونسمعوا ان شاء الله كل زغاريت في بيت ان شاء الله، وربي يعطينا القوة والصبر معاهم ان شاء الله، وربي هم يحفظهم، عفوا ينجحهم ويجعل لهم الحفيظة ان شاء الله خفيفة عليهم، وتكون امتحانات ان شاء الله سهلة وخفيفة عليهم ان شاء الله وظريفة ان شاء الله. وهيا نشوفوا مع بعض ان شاء الله واش اللي جبت لكم شي مكسرات. عندنا لهنايا، عندنا هنايا جلجلانية، وعندنا هذا زبيب، وعندنا pistache، وعندنا لوز، وعندنا الجوز. عندي هذه عشبة الجيمكا، جينكا عفوا. هنا غسلتها وشمستها، شاحت، غسلتها كانت فيها شوية تراب. وعندنا تاني هذا عسل دبس التمر خدمته في الدار. واللي عندكم المكسرات ديروها ان شاء الله، كلها مفيدة ان شاء الله للجسم وللعقل، وزيادة التركيز تاني مليحة كيما الجوز واللوز مليحة مفيدة. عندنا تاني الزبيب تاني مليح بزاف، خاصة الزبيب الأسود. دركا نرحيهم مع بعضهم الكل ونوليو ان شاء الله. هيا معنا هنايا راني رحيت المكسرات نتاعي، مكونات كامل حطيتها في الواحد. هنايا يكون المكسرات نتاعنا رحيناها. نعاود واش هما المكسرات. عندنا الجوز واللوز، جلجلانية، pistache، اوراق جينكا، عشبة الجينكا، وزبيب. هذا هم المكسرات نتاعنا. وعندنا تاني دبس التمر رايحين دركا نحطوه ونزيدو نعاودو نكملو نرحيو. هنا حطيت معجون تاعي تاع دبس التمر والعسل دبس التمر، يكون دا خدمته هنايا في الدار. ولهنا نكملو نرحيو باه تجي العقدة تاعنا الله يبارك عليها. هيا بعد ان شاء الله. هنا العقدة تاعنا من بعد ما رحيتها هاي وجدت الله يبارك عليها ما شاء الله، ذوقوا بنا. نروحوا نفرغوها في علبة تكون تاع الزجاج. هنا يكون رانا وجدنا الخلطة تاعنا، جات الله يبارك ما شاء الله كما تشوفوا. كنت لهنا زيدتها من الفوق بعض المكسرات اللي خدمت بهم بعد. والله البنات جات تشهي بسم الله ما شاء الله. بصحة وليداتنا ان شاء الله، وان شاء الله يفرحونا، وكل ان شاء الله كل تلميذ ان شاء الله الله يوفقه والله ينجحوا ويفرح وليداته ويفرح هو تاني. ونقولوا لهم ان شاء الله الله ينوركم والله يستركم والله ينجحكم ان شاء الله، وربي يوفقكم، وان شاء الله نزغرتوا عليكم كامل ان شاء الله، ونفرحوا لكم كامل ان شاء الله. مع السلامة. حالك الابواب اضحك تفارق الكتاب، لو مت من الجوع بين اربع حيطان، كتر الملل ناشب دمي بالورق غرقان، وبتحرك بتعيط امي بقلها يا امي صدري تملى مشتاق بالهوا يتحلى، بقلها يا امي صدري تملى مشتاق بالهوا يتحلى، بتقلي دراسة.